بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، ما بعد. فيقول جل وعلا في سورة الرعد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. يعني سبب نزول هذه الآية كما ذكره التفسير أن مشركي قريش منهم أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية بن المغيرة كانوا جلوسا عند الكعبة فأرسلوا شخصا فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما أتى قالوا له: يا محمد، إن شئت أن نتبعك فسير عنا هذه الجبال فإن أرضنا ضيقة، وفجر لنا العيون حتى نزرع، وأحي لنا من شئت، أحي لنا جدك قصي أو من شئت من أبائنا حتى نسأله هل أنت صادق أم لا. فلما ذكروا ذلك أنزل الله سبحانه وتعالى هذه الآية ردا عليهم. قال جل وعلا: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال، يعني كما طلبوا أن تسير هذه الجبال من أجل أن تتسع مكة بالزراعة، أو قطعت به الأرض تقطع يكون فيها عيون وأنهار، أو كلم به الموتى من مات من الآباء والأجداد ليشهدوا بصدق رسول الله عليه الصلاة والسلام بل لله الأمر جميعا. أين جواب لو هنا؟ ولو أن قرآنا سيرت به الجبال إلى آخر الآية، أين الجواب؟ يعني فيه قولان مفسرين في جواب لو. الأول ليش محذوف، لكن تقديره لكان هذا القرآن، يعني لو أن قرآنا من كتب أو من قرآن الأنبياء السابقين، وكتب السابقين الأنبياء السابقين عليهم السلام تسمى قرآنا. ما الدليل على أنها تسمى قرآنا؟ نقول جاء في صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خفف على داود القرآن، فكان يأمر بدوابه فتسرج فيقرأه قبل أن تسرج. هذا يعني دليل على أنه يسمى قرآن، لأنه من القراءة، كتاب مقروء من القراءة. يعني لو أن قرآنا أي كتابا من كتب الأنبياء السابقين كالتوراة والإنجيل والزبور قطعت به الأرض، سيرت بالجبال أو قطعت بالأرض أو كلم به الموتى، لكان هذا القرآن، لأنه أعظمها وأشرفها. ولكن الله سبحانه وتعالى جعل أمر الإيمان غيبا ولم يوجد هذه الأمور لأجل أن يكون الإيمان عن غيب. يعني هذا القول يعني كما سمعنا قيل به لكان هذا القرآن، لكن يعني تتمة الآية لا يساعد عليه. بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. يعني بقية الآية لا يساعد على هذا القول. كان هذا القرآن، يعني لو أخذنا بهذا القول صارت الآية فيها بيان فضل القرآن. الآية تكون مسوقة لبيان فضل وشرف القرآن على الكتب المتقدمة، لكن الآية فيها إشارة إلى أنه لو فعلت هذه الأمور لم يؤمنوا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. إذن القول الثاني يمكن أقرب، وهو أن جواب لو لما آمنوا. يعني لو فعل، لو أن قرآنا أي جزء من القرآن، يعني مثل سورة أو آيات من هذا القرآن فعل به ما ذكر لما آمنوا. يدل عليه قوله تعالى: بل لله الأمر جميعا. الأمر لله، يهدي من يشاء ويضل من يشاء، وليست الهداية عن كثرة الآيات، كما قال تعالى: وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون وإن يروا آية يعرضوا
فيقول سحر مستمر. فليس الإيمان منشأ الآيات، إنما هو فضل من الله يمن به على من يشاء. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا. ييأس فسرت بتفسيرين: الأول يعلم، قالوا هي لغة النخع، وبعضهم قال لغة أهل الطائف، وهذا مروي عن ابن عباس رضي الله عنهما، وعليه كثير من المفسرين، أكثر المفسرين على هذا القول. أفلم ييأس أي يعلم، أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. يعني ألم يعلم المؤمنون أن الهداية بيد الله، وأنه لو شاء لهدى الناس جميعا ولو من غير آيات. إذن هذا يعني بقية الآية يساعد أو يرجح القول الثاني، أنه لو فعل بالقرآن ما ذكر لما آمنوا، لأن الهداية بيد الله تبارك وتعالى وليست عن كثرة الآيات. هذا الظاهر أنه أقرب إلى سياق الآية. وفي قول ثاني في معنى ييأس، وهي على أصلها من اليأس، وهو انقطاع الرجاء. أفلم ييأس الذين آمنوا، يعني ألم ييأسوا من إيمان المشركين إذا لم يشأ الله لهم هداية. يعني المؤمن إذا رأى حال المشركين وتعنتهم وإعراضهم عن الآيات، يعني كأنه يعلم أنه لا يمكن يؤمنوا بطلبهم الآيات، ولا لا؟ لأن الآيات موجودة، آيات كثيرة رأوها لكن لم يؤمنوا. إذن المؤمن ييأس من إيمانهم من تلقاء أنفسهم وبعد طلبهم للآيات. فالله سبحانه وتعالى هنا يقطع طمع المؤمنين في إيمان المشركين الذين طلبوا الآيات. أفلم ييأس الذين آمنوا، أي من إيمان المشركين الذين يطلبون تلك الآيات. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله. لكن هنا هذا القول يعني لا ينسجم مع بقية الآية. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله، أيهما أقرب لانسجام الآية بعضها ببعض؟ المعنى الأول فلم ييأس يعني يعلم، أو المعنى الثاني أن الياس على ظاهره؟ الظاهر الأول أقرب، يكون المعنى أفلم يعلم الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. الآية منسجمة تماما، لكن على هذا القول يكون فيه تقدير: أفلم ييأس الذين آمنوا من هداية المشركين بعلمهم أن الله يهدي من يشاء، يعني بعلمهم أن الهداية بيد الله تبارك وتعالى وليست عن كثرة الآيات. إذن عندنا قولان: قول يرجحه سبك الآية، وقول يرجحه ماذا؟ أصل الكلمة. اليأس أصلها قطاع الرجاء، فمن أخذ بظاهر الكلمة قال معناها فهي على ظاهرها اليأس وانقطاع الرجاء، لكن يحتاج إلى تقدير. ومن أخذ بالمعنى الثاني قال اليأس هو العلم، وهذه لغة النخع وأهل الطائف، فهذا يرجحه انسجام هذا المعنى مع بقية الآية. والأقرب الله أعلم أن اليأس هو العلم هنا. فلم ييأس أي يعلم الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. إذن قلنا عندنا قولان في الجواب وقولان في معنى ييأس. إذن هذه الآية من الآيات التي فيها يعني أقوال وفيها تحتاج إلى فهم في معناها، وقد لا يفهم كثير من الناس إذا قرأها مباشرة. يعني يكون معنى الآية: ولو أن قرآنا سيرت أي جزء من هذا القرآن سيرت به الجبال عن أماكنها، أو قطعت به الأرض فجرت عيونا وأنهارا، أو كلم به الموتى أي من سبق من آبائهم وأجدادهم، وشهدوا لهم أو أخبروهم أن محمدا صلى الله عليه وسلم صادق، لما آمنوا.
كما في قوله تعالى: ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. بل لله الأمر جميعا، أي يهدي من يشاء ويضل من يشاء. أفلم ييأس الذين آمنوا أن يعلم الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا، كقول تعالى: ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. ثم قال تعالى متوعدا المشركين: ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم. قارعة إما قحط وإما خوف وإما مرض ونحو ذلك من القوارع التي تصيب المشركين. أو تحل قريبا من دارهم، الضمير يعود إلى ماذا؟ أو تحل قريبا، الضمير يعود إلى ماذا؟ إلى القارعة. في قول ثاني في غرابة ذكر بعض المفسرين، أظن نسب لابن عباس رضي الله عنهما، قال: أو تحل أنت يا محمد قريبا من دارهم، يعني محاصرا لهم. وإذا نزل النبي عليه الصلاة والسلام قريبا من دارهم فإن هذا نذير شؤم، لأن الله سبحانه وتعالى سينصره عليهم ويبيدهم، يبيد من كفر منهم، كما قال عليه الصلاة والسلام حينما دخل خيبر قال: الله أكبر خربت خيبر، إن إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين. يعني لو قال قائل: أيما أرجح؟ أو نقول أن الأقوال لا تتعارض. أو تحل قريبا من دارهم، هل يعود الضمير على القارعة أو يعود على النبي عليه الصلاة والسلام؟ الرعد أكثرها مكي، يمكن فيها شيء مدني، لكن أكثر الآية يعني بعضها ظهر مدني بعضها مكي، الله أعلم. عندي في المصحف كاتب مدنية، لو أحد يراجع أول تفاسير القرطبي وغيره، يعني الظاهر أنه فيها مكي وفيها مدني. يعني قصدك أنه إذا كانت مدنية يرجح يمكن خبر عما سيحصل، يعني خبر عن المستقبل: ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم، خبر عما سيكون. لكن الظاهر أنه فيها مدني، السورة فيها مدني وفيها مكي. لكن لو قال قائل: يعني هل يمكن يعود الضمير إلى غير مذكور؟ لأن النبي عليه الصلاة والسلام ليس له ذكر في هذه الآية، فكيف يعود الضمير إلى غير مذكور؟ هل يصح عود الضمير على غير مذكور ولا ما يصح؟ نقول يصح إذا كان معلوما، كقوله تعالى في قصة سليمان عليه السلام: قال: وهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ما هي؟ الشمس، هل لها ذكر؟ ما لها ذكر. كيف عاد الضمير على غير مذكور؟ للعلم به، معروف أن توارى بالحجاب هي الشمس، فيمكن يرجع الضمير لغير مذكور إذا كان معلوما. فلكن هنا ليس بواضح، يعني لو لم يذكر هذا القول ما أظن أن أحد يفهمه من قراءة الآية، يعني لا يكاد يفهم الإنسان العادي اللي لم يقرأ التفسير، لا يكاد يفهم إلا أن الضمير يعود إلى إيش؟ إلى القارعة. أو نعم، هذه في مكة. يعني يقول ابن عباس أنها مدنية إلا هذه الآية مكية. فالظاهر أن القارعة، يعني الأقرب أن القارعة، يعني هو ظاهر السياق، والنبي عليه الصلاة والسلام لم يذكر في هذه الآية، والأصل أن الضمير يعود على المذكور. إذن هذا تهديد من الله عز وجل لهؤلاء المشركين
بالقوارع التي قد تصيبهم فجأة، وهذا كثير في القرآن. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون. قد يكون البأس زلازل، قد يكون براكين، قد يكون أعاصير، قد يكون رياح مدمرة، قد يكون تسليط المؤمنين بالحروب والفتح، قد يكون أمراض فتاكة متفشية كالطاعون نحو ذلك، قد يكون القحط. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. ما المراد بالعذاب هنا؟ السنين 7 سنين الشديدة التي أصابت قريشا حينما دعا عليهم النبي عليه الصلاة والسلام، حتى أكلوا الجلود والعظام والميتة من شدة الجوع. وينظر أحدهم إلى السماء فيرى كهيئة الدخان من شدة الجوع. إذن القوارع كثيرة متنوعة، ولكن من لم يشأ الله له هداية لا ينفع معه شيء. تأتي الحروب المدمرة ولا يتوب، تأتي الصواعق، تأتي الزلازل، البراكين، الرياح، العاصير، أشياء كثيرة ولا يتغيرون. يقولون هذه كوارث طبيعية، وكأن شيء لم يكن، أن هذا أمر معتاد وليس عقوبة من الله تبارك وتعالى. كما قال جل وعلا: يقولون قد مس آباءنا الضراء والسراء. يعني هذه طبيعة الدهر، مرة يأتي بالضراء مرة يأتي بالسراء، وليس وراء ذلك شيء. هذه طبيعة الحياة، يأتي فيها هذه الكوارث والمصائب، وأحيانا يأتي الرخاء والخير. هذه طبيعة الحياة، ولا يتعظون ولا يتذكرون. وتنظر في الواقع الآن تأتي زلازل يموت فيها آلاف ولا يتغير شيء، تأتي عاصير مدمرة، تأتي فيضانات وأشياء كثيرة ولا يتغير شيء. يبدون يؤرخون: وقع زلزال في كذا عام كذا وكذا ومات فيه كذا وكذا، ويذكرونها تاريخ محض الكفرة، ولا أحد يتكلم أو يعلق أن هذه غضب من الله وأنها عقوبة على الكفر. لا، هذه أمور طبيعية وليس وراء ذلك شيء والعياذ بالله. كما قال تعالى: فما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون قتل الإنسان ما أكفره. شديد الكفر والعياذ بالله. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. هذه طبيعة الإنسان إلا من رحم الله تبارك وتعالى. أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. وعد الله أي بالموت، إذا مات الإنسان قامت قيامته، أو المراد به القيامة. حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. الله سبحانه وتعالى وعد عباده بالجزاء على الأعمال، والله سبحانه وتعالى لا يخلف الميعاد. إذا لابد أن يقع الجزاء والحساب. ثم قال جل وعلا مسليا نبيه عليه الصلاة والسلام: ولقد استهزئ برسل من قبلك. يعني لا تحزن، لست وحدك الذي يستهزأ بك، لأنهم قالوا هذا على سبيل الاستهزاء. أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية بن المغيرة وأمثال هؤلاء يطلبون الآيات استهزاء. أحدهم يقول: أبعد عنا هذه الجبال حتى نزرع، فجر لنا الأرض عيونا. والثاني يقول: اجعل لنا الصفا ذهبا حتى تغني عن رحلة الشتاء والصيف. والثالث يقول: أحيي آباءنا حتى نسألهم، فلست بأهون على الله من عيسى عليه السلام كان يحيي الموتى. وأحدهم يقول: سخر لنا الريح تذهب بنا إلى الشام وتعود في يومنا، فلست بأهون على الله من سليمان الذي سخر له الريح. وهكذا. ويقول: فجر الأنهار العرض أنهارا نزرع. قالوا كان موسى يضرب الحجر فتفجر منه العيون، ولست بأهون على الله من موسى. استهزاء. يقولون هذا صار له كذا وكذا، أنت أعطنا مثل هذه الآيات. إن كنت تزعم أنك نبي فأنت لست بأهون على الله منهم، وهم جاءوا بآيات فأتي بمثلها، على سبيل الاستهزاء والتكذيب. الله سبحانه وتعالى
يعزي نبيه ويسليه. قال ولقد استهزئ برسل من قبلك، يعني هذا مؤكد باللام وقد، الذي يدل على أنه قد وقع. ولقد استهزئ برسل من قبلك، والاستهزاء هو السخرية والتهكم. فأمليت للذين كفروا، هذه سنة الله سبحانه وتعالى أنه يملي للكافر، يملي له، يمهله. ما الحكمة من هذا الإملاء؟ فيها أكثر من حكمة. الحكمة الأولى ابتلاء، يعني حتى يستمر الابتلاء. لو أخذ الله سبحانه وتعالى الكافر مباشرة ما بقي كافر على وجه الأرض. الله سبحانه وتعالى أن يوجد مؤمنون وكفار ليبلو بعضهم ببعض. إذن لابد من بقاء الكفار من أجل الابتلاء والامتحان. هذا واحد. الثاني إيش؟ يزدادون إثما وقيام حجة أيضا. يعني أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. ويقول عليه الصلاة والسلام كما في صحيح البخاري: أعذر الله لامرئ أخر عمره حتى بلغ 60 سنة، أملى له حتى تقوم عليه الحجة أكثر، وأيضا ليزدادوا إثما. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. لأن هذه سنة ماضية، الإملاء. يبقى الكافر سنين طويلة وهو على الكفر والفجور والصد عن سبيل الله وقتل أولياء الله 40-50 سنة أكثر أقل، لهذه الحكم. فأمليت للذين كفروا فكيف ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. الجواب محذوف للعلم به. كيف كان عقاب أي عقابي، حذف الياء أصلها عقابي أي كان أشد العقاب، وحذف للعلم به. أن الله سبحانه وتعالى أخبر أنهم أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها. فبعض العقوبات مرئية، فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا، وبعضها قص الله سبحانه وتعالى في كتابه، ولا شك أنها عقوبات هائلة عظيمة. قال تعالى: فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. لا شك عذاب شديد. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. نسأل الله العفو والعافية. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت. هذا القيام يعني بعض العلماء قصره على القيام بالأعمال، قائم على حفظ الأعمال والمحاسبة عليها. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت، أن يقوم على حفظ أعمالها وجزائها على تلك الأعمال. ومنهم من يعمم القيام، يقوم عليها بإحيائها وبرزقها وحفظها، ومن جملة ذلك حفظ العمل سواء كان صالحا أو سيئا والحساب عليه والجزاء. فمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء، يعني الجواب أيضا محذوف، تقديره أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت كمن هو ليس كذلك، وهي الأصنام التي لم تخلق ولا ترزق ولا تحاسب وليس لها شيء، فلا شك أن لا يستويان. فالله سبحانه وتعالى يخبر عن نفسه أنه هو القائم، ومن أسمائه القيوم، أي القائم بنفسه القائم على غيره بكل ما يحتاج إليه الغير. فمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء في ماذا؟ في العبادة فقط، لكنهم لم يقل أنهم شركاء في الخلق ولا في الرزق، إنما شركاء في العبادة فقط، وهم يعترفون أن الخالق والرازق هو الله سبحانه وتعالى. وجعلوا لله شركاء قل سموهم، هذه قد أيضا تحتاج إلى بيان. قل سموهم، هم قد سموهم،
سموهم اللات والعزى ومنات وهبل وغير ذلك. قال أبو سفيان بعد غزوة أحد: أعلو هبل أعلو هبل، فرد عليه عمر رضي الله عنه قال: الله أعلى وأجل. فكيف الآن معنى سموهم؟ قل سموهم وهم قد سموهم بالأسماء المعروفة. إذا ليس المراد مجرد التسمية، أن التسمية موجودة. إذا هذا الطلب سموهم بإيش؟ بأسماء الإله الحقة، يعني سموه الخالق، سموه المحيي، سموه الرازق، سموه المدبر، سموه الحي القيوم، سموه بأسماء الآلهة إن كنتم صادقين. فالله سبحانه وتعالى أسماؤه تتضمن صفات الكمال، فالله تعالى هو الخالق، لا يمكن يسموا اللات الخالق. الله هو الرازق، لا يمكن يسموا هذا الصنم بالرازق أو المحيي أو المميت أو المدبر أو نحو ذلك، أنهم يعلمون أنها مخلوقات وأنها لم تخلق وأنها لا تملك شيئا. والله سبحانه وتعالى تحداهم أن يسموها بأسماء حقيقية، بأسماء الله سبحانه وتعالى الحقيقية، ولا يمكن أن يفعلوا ذلك. قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول. أم تنبئونه أي تخبرونه جل وعلا بما لا يعلم في الأرض. يعني معنى الآية يعني إذا كان لله شركاء كما تزعمون، والله سبحانه وتعالى ينفي وجود شركاء، إذا معناه إيش؟ أنكم أعلم من الله تبارك وتعالى، أنه فيه لله شركاء كما تزعمون والله سبحانه وتعالى يعلمهم، لأن الله سبحانه وتعالى نفى عن نفسه الشريك، نفى سبحانه وتعالى عن نفسه الشريك وهم يثبتون له شريكا، إذا معناه أنهم ينبئون الله بما لا يعلم، صاروا هم أعلم من الله تبارك وتعالى، وكفى بهذا رزية وتكذيبا لهم. لا يمكن يزعم مخلوق أنه أعلم من الله تبارك وتعالى، كما قال تعالى في الرد على اليهود: أأنتم أعلم أم الله؟ ولا يمكن لمخلوق أن يدعي أنه أعلم من الله تبارك وتعالى. أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض. لماذا خص الأرض ولم يذكر السماء؟ لأنهم يخبرون عن شركاء في الأرض مثل اللات والعزى ومنات ونحو ذلك. أم بظاهر من القول. هذا صحيح، هذا ظاهر من القول، يعني قول ظاهر، كلام ليس له حقيقة. هم يقولون هؤلاء شركاء ولذلك يعبدونهم، يذبحون لهم وينذرون ويدعونهم، يسألونهم الشفاعة، فهذا الآن ظاهر من القول، سموها آلهة كذبا وبهتانا، يعني هذا قول باللسان ولا يتضمن حقيقة في الواقع. أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا. زين لم يذكر المزين، فما المراد بالمزين هنا؟ بل زين للذين كفروا. من المزين؟ قيل في أكثر من قول الشيطان، وفي آية وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. والقول الثاني الله المنفس ما ذكر، لكن القول الثاني الله: وكذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. إذن كلها صحيحة. بل زين للذين كفروا مكرهم، لكن بقية الآية يرجح أحد القولين. لو تأملت نظرت في بقية الآية: بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله. تبين الآن من هو المزين، هو الله سبحانه وتعالى، لأنه أضلهم بهذا التزيين. ولا مانع، الشيطان أيضا يزين، ذاك جاءت بصيغة من لم يذكر فاعله. ومن فوائد هذه الصيغة
تعميم الفاعل، تكثير الفاعل. يقول ضرب فلان، من الذي ضربه؟ هل هو واحد ولا يحتمل أكثر؟ يحتمل أكثر. يعني هذه يعني لها مقاصد في هذا الصيغة المبني لما لم يذكر فاعله، هذه لها مقاصد. من المقاصد تكثير الفاعل لعدم تحديده لأنه أكثر من واحد. ضرب فلان يعني ضربه هذا وهذا وهذا، فيفهم من هذه الصيغة أن الفاعل متعدد. فيمكن هنا، وذكر الله سبحانه وتعالى أنه هو الذي صدهم، ولا يمنع أيضا أن الشيطان زين لهم. والنفس أيضا ممكن، ما في مانع، كما قال السامري، إيش قال؟ وكذلك سولت لي نفسي إن النفس لأمارة بالسوء. ولا شك أنها تزين هذا الأمر، وإلا لما قبله العقل وفعله. النفس تزين له هذا المنكر وتهون عليه العواقب حتى يقدم، فلا مانع. زين يشمل الجميع، وهذا من مكر الله سبحانه وتعالى بأعدائه، أنه يزين لهم العمل السيء. فمن زين له سوء عمله فرآه حسنا، هذا من استدراج الله لهؤلاء الكفرة، لأنهم لو رأوا عملهم قبيحا لما داموا عليه. وذلك تجد المؤمن إذا وقع في معصية وهو يراها قبيحة، ماذا يحصل بعد أن يفعل؟ يندم ويتألم ويتحسر، وغالبا ما يتوب، يعني ما يتوب في الحال أو يتوب بعد زوال أسباب هذه المعصية، لأنه يجد مرارة المعصية لكنه يقع فيها لأسباب. إذا زالت الأسباب فغالب أنه يتوب، وذلك تجده يحدث نفسه بالتوبة. قد يتوب ثم يرجع، ثم يتوب ثم يرجع. لكن إذا أراد الله سبحانه وتعالى غواية عبد زين له هذه المعصية وحببها له فيراها حسنة، وربما أنه يدعو إليها، يفعلها ويصر عليها ويتلذذ بها ويدعو إليها، وقلما يرجع، مثل حال المشركين وأهل البدع، يرون أنهم هم على الحق وأنهم على الصواب وأن غيرهم على الباطل. وذلك يندر من يتوب من أهل البدع، يكثر من يتوب من أهل الشهوات، ولكن يندر من يتوب من أهل البدع. بل زين الذين كفروا مكرهم المكر والكيد برسول الله عليه الصلاة والسلام بالمؤمنين، وصدوا عن السبيل. صد أو يصدون تأتي لازمة ومتعدية. متى تكون لازمة ومتى تكون متعدية؟ إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله. يصدون، هل معناها يصدونهم بأنفسهم أو معناها يصدون غيرهم عن دين الله؟ متى تأتي لازمة يصد هو، ومتى تأتي متعدية؟ إذا هي تأتي بالضم وتأتي بالكسر، بضم الصاد وبكسرها. فإذا قلت يصدون بضم الصاد هذه تأتي لازمة ومتعدية، يعني يصح أن تفسر بأن متعدية يصدون غيرهم عن سبيل الله، ويجوز أن تفسر لازمة يصدون أي بأنفسهم. وأما إذا جاءت مكسورة أي الصاد فليس فيه إلا وجه واحد، وهي الصد بنفسه، تكون لازمة، كما قال تعالى: ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه إيش يصدون. قراءة حفص يصدون. ما معنى يصدون هنا؟ يصدون يعرضون. هذه لا يعني تكون متعدية، هذه لازمة فقط ولا تفسر ولا تكون متعدية. إذن الضم، حركة الضم أقوى، فتصلح المعنيين، تأتي لازمة ومتعدية، ويرجح أحدهما بحسب السياق. أحيانا يرجح المتعدي صدون غيرهم، وإذا صدوا غيرهم لازم منه صد أنفسهم، أن الصاد بغيره وصاد أصلا بنفسه.
وأحيانا تفسر بأنها لازمة على حسب ما يقتضيه السياق. إذا جاءت مكسورة فليس لها إلا وجه واحد وهو الإعراض، لا أن تكون لازمة يصد أي يعرض. وصدوا عن السبيل، معنى صد أصلها في اللغة يعني أعرض، كان سائرا في طريق ثم صد عنه أي رجع عنه إلى طريق آخر يعني. وهذا فيه والعياذ بالله حسرة على هؤلاء الصادين عن سبيل الله، كانوا بصدد أنهم يسيرون على طريق الله ثم فجأة صدوا عنه أي انحرفوا وأعرضوا عنه، لأن الإنسان يولد على الفطرة، وقد أخذ الله سبحانه وتعالى الميثاق على العباد في عالم الذر، وأشار الله تعالى إليه في أكثر من آية، منها في سورة الحديد كما فسره ابن جرير رحمه الله، قال وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. قال ابن جرير أي في عالم الذر، الميثاق في عالم الذر، لأن هذا خطاب للمشركين، خطاب للمشركين المدعوين، وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ عليكم وقد أخذ ميثاقكم. وهذه الآية في خطاب المشركين بدعوتهم إلى الإسلام. بعض المفسرين قال يحتمل أن المراد بالميثاق هو ما أخذه النبي عليه الصلاة والسلام على المؤمنين في بيعة العقبة، صحيح هذا ميثاق لكنه مع المؤمنين، والآية في دعوة العموم، في دعوة المشركين، توبيخ المشركين على عدم الإيمان برسول الله عليه الصلاة والسلام. إذن الصد هذا فيه حسرة، أنه كان سائرا ثم صد ورجع عن الطريق، طريق الله إلى طريق الشيطان. وصدوا عن السبيل، ولا شك أن هذا الصد بسبب ذنوبهم وبما كسبت أيديهم، ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة، كما أي لأجل كاف للتعليل، كما في قوله تعالى واذكروه كما هداكم، أي لأجل هدايته إياكم. وهنا الكاف تأتي للتشبيه وتأتي للتعليل، والمراد به هنا للتعليل، كما في قوله تعالى واذكروه كما هداكم، أي لأجل هدايته إياكم. وكما في قوله تعالى فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. إذن هذا الصد عقوبة من الله سبحانه وتعالى على العبد بسبب إعراضه الأول، ويصل به الحال إلى العجز عن الرجوع إلى طريق الحق، لا يستطيع. وهل هو معذور؟ الجواب لا، لأن هذا العجز الذي وصل إليه هو السبب فيه، عقوبة من الله سبحانه وتعالى له على صده الأول، فلا يعذر بهذا العجز، وإلا فعلا يصل إلى حد العجز، لا يستطيع أن يرجع سواء عن معصية أو عن الشرك. قال تعالى وجعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان، أي الأغلال فهم مقمحون، كالغل إذا كان حديدا عريضا يصل إلى الذقن، هل يستطيع أن يخفض رأسه؟ ما يستطيع. فالله تعالى شبه المعرضين الكفرة كالذي وضع غل من حديد في رقبته، وهذا الغل عريض إلى الذقن، فلا يستطيع أن يخفض رأسه ليرى الطريق، فهم مقمحون. كالبعير إذا ضرب رفع رأسه وغض بصره، يعني رافع رؤوسهم قد غضوا أبصارهم فلا يرون الطريق، إذن يصلون لحد أنهم لا يستطيعون، كما قال تعالى ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. صحيح يصل أنه لا يستطيع، لكن هذا عقوبة من الله تبارك وتعالى على ذنوبه الأول، مثل مدمن المخدرات، نسأل الله العافية، خمور المخدرات، يصل إلى حال أنه يعجز عن تركها إلا أن جاءه عون من الخارج، لكن هو بنفسه يصل حد العجز، لا يستطيع أن يقلع،
لكنه ليس بمعذور، لأنه هو الذي أوصل نفسه إلى هذه الحالة، نسأل الله العافية. وذاك الإنسان يخاف من المعصية ويبادر بالتوبة قبل أن تتأصل في قلبه فيعجز عن تركها. ومن يضلل الله وصد عن السبيل أي الطريق، وإذا ذكر عرف السبيل فالمراد به سبيل الله أي طريق الله ودينه الموصل إليه. ومن يضلل الله فما له من هاد، لا يمكن أن يهديه أحد إذا ضله الله تبارك وتعالى. وهاد أصلها هادي، لكن حذفت الياء وعوض عنها بالتنوين، فما له من هادي. في قراءة بالياء، واقي في قراءة بالياء في جميع هذه الكلمات. لهم عذاب في الحياة الدنيا. ما العذاب في الحياة الدنيا؟ نقول أنواع، منها القتل، إذا قاتل المسلمون المشركين فإن المشرك قد يقتل أو يؤسر أو يكون رقيقا، هذا عذاب، لهم عذاب في الحياة الدنيا. ومنها الأمراض، ومنها الفقر والمصائب، وعموم هذه الابتلاءات والمصائب هذه معجلة في الدنيا. ولا عذاب الآخرة أشق أي أشد وأصعب على النفوس والعياذ بالله من عذاب الدنيا. وما لهم من الله من واق. وما لهم من الله أي من دون الله من واقي. واق يعني واقي أي يقيهم عذاب الله تبارك وتعالى. إذن هؤلاء لا ناصر لهم ولا أحد يقيهم عذاب الله عز وجل. ما الفرق بين الوال والواق؟ الوال والي والواق. الوالي هو الذي ينصر وليه، يعني يدفع عن العذاب بالقوة والنصر. والواقي هو الذي يقيه العذاب بالشفاعة ونحو ذلك، كما قال تعالى: واتقوا يوما لا تجزي نفس لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. الفرق بين الخلة والشفاعة: الخليل ينقذ خليله عن طريق المحبة ويمنعه من العذاب بكل ما يستطيع لقوة المحبة، هذا أعلى لا شك. أحيانا الإنسان لا يحب شخصا وليس بينه وبينه خلة، لكنه يشفع له، يرحمه، يرق له كذا، فيشفع له ولو لأدنى سبب، حتى لو جار من بعيد أو يعرف من بعيد، أو جاء واحد قال والله فلان وقع في ورطة لعلك تشفع له، ما يعرفه، تأخذ الرقة وكذا فيشفع له. الشفاعة تكون ولو من البعيد، لكن الخليل هذا يبذل كل ما يستطيع لأجل أن ينفع خليله. فالله سبحانه وتعالى نفى النفع من دونه على أي وجه، سواء من الخليل الحريص كل الحرص على نفع خليله شدة المحبة، أو حتى الشفاعة ولو من بعيد، لا ينفع لا هذا ولا هذا إلا بإذن الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار. يعني بعض المفسرين استشكل ذكر المثل هنا مع عدم وجود مثل في الآية، فيوجه المثل بمعنى إيش؟ بمعنى الصفة، مثل آية محمد، الآية في سورة محمد صلى الله عليه وسلم، قال تعالى: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن إلى آخر الآية. وليس فيه ضرب مثل، ضرب الأصل في المثل أن يقرب الحسي بشيء معنوي، يقرب المعنوي بشيء حسي، يعني وهذا هو الأصل في المثل وهو الأكثر. هذه الأمثال في القرآن يضرب الله سبحانه وتعالى، يذكر شيئا محسوسا ليكون بيانا لشيء معنوي. مثل شبه الله سبحانه وتعالى ضرب مثل للوحي بإيش؟ بالمطر وبالنار، والكلمة الطيبة لا إله إلا الله شبهها بماذا؟ بالكلمة، بالشجرة النخلة أصلها ثابت فرعها في السماء، لتقريب هذه المعاني. هذا الأصل في المثل، أشياء معنوية
تشبه بأشياء حسية يعرفها المخاطب من أجل أن يقرب له الأشياء المعنوية، لأن الأشياء المعنوية لا يتصور الإنسان كما يتصور المحسوس المشاهد. المحسوس واضح، يراه بعينه، يحس بحواسه، فهو يعلمه تماما، لكن الأمور المعنوية قد تخفى على كثير من الناس. إذا نقول المثل يأتي أحيانا بمعنى الصفة، ومنه قوله تعالى: ولله المثل الأعلى. ما المراد بالمثل؟ أي الصفة العليا الكاملة. إذن هنا نقول مثل الجنة أي صفة الجنة التي وعد المتقون، أي وعدهم الله تبارك وتعالى تجري من تحتها الأنهار. ما معنى من تحتها؟ هل المراد من تحتها يعني من تحت البيوت على الحقيقة، يعني تأتي من تحت البيت، أو المعنى من تحتها يعني على أرض الجنة، وليس بشرط أن تكون تحت نفس البيت تأتي من تحته؟ نقول يمكن تكون يطلق التحت على الأرض، لأن الأرض تحت الجدار يعني في أسفله، وليس بشرط أن تكون تحت أساس الجدار. يقول وين فلان؟ قال والله قاعد تحت الجدار. ايش تفهم منها؟ أنه بجواره لكنه في أسفله، ولا يلزم أن يكون تحته تماما. لكن لو قال وين فلان؟ قال تحت السيارة، هذا يحتمل أنه داخل تحت السيارة، ممكن على الأصل، لكن إذا عرف المعنى فإنه يفهم أنه بجواره في أسفله، ولا يلزم يكون تحته تماما. لكن بعض المفسرين قال إن الأنهار تدخل من تحت جدران البيوت وتخترق البيوت، يعني القصور في الجنة الأنهار تأتي من طرف البيت إلى طرف الآخر، تأتي من تحت الجدران وتمشي وتقطع البيت من أوله إلى آخره، من أجل أن يكون النهر بين يديه في نفس القصر. وهل لها خديد هذه الأنهار ولا ما لها خديد؟ ورد في بعض الحديث أنها ليس لها خديد، الظاهر عند أحمد سند صحيح أن أنهار الجنة تجري على وجه الأرض بدون أخاديد، بخلاف أنهار الدنيا لا بد أن يكون الماء مجرى وإلا انتشر. أنهار الجنة تجري بدون أخاديد، ويفجرونها تفجيرا، يعني أي مكان يشاء أن يوجد النهر فإنه يكون، أراده في أسفل البيت، في أعلاه، في خارج البيت، قريب بعيد، في أي مكان يريد أن يوجد النهر فإنه يوجد، يعني يتبعه حيث سار من أجل أن يتمتع به متى شاء، أنهار الماء واللبن والخمر والعسل. طيب ما الدليل على أن تحت تأتي ويراد بها أنها يعني بجوار الجدار أسفل منه، يعني بجواره في أسفله؟ نقول هذا مذكور في الدنيا ولا لا؟ من يذكر الآية في سورة البقرة؟ أيود أحدكم أن تكون له جنة تجري من تحتها الأنهار؟ معروف جنان الدنيا تجري من تحت الأنهار، أي على وجه الأرض قريبا من البيوت، ولا يلزم تكون تحت الجدار. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها، يعني كلما أخذت ثمرة خلفها أخرى. قال عليه الصلاة والسلام لما رأى عنقود العنب في صلاة الكسوف قال ولو أخذته، يعني العنقود، لأكلت منه ما بقيت الدنيا. كلما أخذت ثمرة خلفها أخرى بإذن الله تبارك وتعالى. أكلها دائم وظلها. ما المراد بالظل مع أن الجنة ليس فيها شمس، وحاجة الناس للظل إذا وجدت الشمس؟ والجنة كما معروف كما مذكور في النصوص ليس فيها شمس، لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. وقد يقول قائل ما حاجة الظل مع عدم وجود الشمس؟ يقول الظل هو عدم وجود الشمس. ألم ترى إلى ربك كيف مد الظل؟ متى يمتد الظل؟ إذا خرج النور بعد الفجر قبل طلوع الشمس،
الظل ممتد، وليس هناك شمس ظل قبل طلوع الشمس، وهذا أحسن ما يكون من الأوقات، النور واضح وليس فيه شمس، إذن هذا ظل حتى قبل طلوع الشمس، هذا ظل. إذن ظلها كلها دائم، وظلها يعني لا يزول بطلوع الشمس، لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا، أي لا حرا ولا بردا. تلك عقبى الذين اتقوا، أي هذه عاقبة حالهم، وعقبى الكافرين النار. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة، والله أعلم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.